يا ويلي اش هذا؟ يا ويلي على اختي، حتى هي مالها كتسحب؟ واقيلا ما عندناش السطح، ناشره ليا في الصالون. يا ويلي في قلب الدار. يا زهره اختي. نعم. يا اختي زهره، انت ما كي درتي لي هاد الحاله؟ يا ويلي، انت شوفي فين نشرتي لي الحوايج. دوزي دوزي تبركي بعدا عاد قولي لي اش درتي. ربي يا اختي زهره، كاين شي واحد كينشر في قلب الدار والسطح عندنا يجري فيه العودان. انت مالي اش درت لك؟ نشرت اختي بحال اللي كنشر في داري. انا اختي في داري ما كنطلعش السطح، ما بيني وبين السطح على الخير والاحسان، ما كنشوف حد، ما كيشوفني حد، ما يسلم عليا حد، ما نسلم على حد. كنشرو وسط داري ومهنيه الوقت. لا لا خويتي، الله ينجيني منك. واخا اختي بنت با امي، انا اجتماعيه، انا نموت على الناس ونجمع شي. منين نطلع للسطح يا ساعه وانا نشر، نتحدث مع هاد الجاره ونتحدث مع هاد الجاره ونتحدث مع هاد الجاره. لا خويتي، الله ينجيني منك. شوفيها، ما تبقايش دوخي فيا. بعدا انت مشيتي قلتي هاد العطار والعطار، هو عاد الدوره ديال باب الدار فين قعدتي تعطيها كامله. وانت راه مشيت جبت لك هادي، جبت لك اللويزه حيت بدلتي الفراش. إيه. ما كيجيكش النعاس، هاهي غنطيبها لك بالليل. ايه. مشيت عندو بغيت البابونج، قال لي عند العطار الاخر، ما لقيتوش. عاد جيت وملي كنت جايه تلاقيت مع راجل السعديه مسكين، وليدو كان مريض، قال لي جا هذا المرض ديال كورونا. مسكين. راه ولا يجي الدراري الصغار. قلت لي الله يشافي وليدك. قاطعه الشانطي نتلاقى مع السعديه، مالها حتى هي فين غابره؟ كانت عند دار امها في العروبيه، صحابها وقعت لها شي حاجه. تحدثت معاها شويه، عاوتاني قطعت الشانطي سي مبارك. لا حول ولا قوه الا بالله. مات لي مرته. والله يرحمها مسكينه. ودابا انا راه ما تلاقيتش مع مرته وتلاقيت مع بنته مسكينه، بقات فيا قطعت لي القلب، تبكي تبكي تبكي. مالك يا بنيتي تبكي؟ قالت لك حقه ما حقه، ابوها باغي يتزوج. قلت له من حقه يتزوج، ماتت ميمتك، ايوا شكون غيربيكم نتوما؟ قالت لي لا انا ما بغيت با يتزوج، وحنا خويتي باقيين صغار، وهادي دابا المشكله بغى يتزوج وحده قد بنته، هذه هي المشكله. وهي في الحقيقه حشومه، ياك اختي حشومه. عرض لك وجه الله لما بعدي مني. واش اختي انا جايه ضربه الطرقان باش نفوج عندك وننسى همي، زيداني هم عباد الله. انت واش تسطيتي؟ راه كيقول لك الناس الكرا الدار اللي ما كنشد كراها اش دخلني فيها، فهمتي ولا لا؟ عرفتي اش غديري؟ نوض اختي هاد اللويزه جبتها لي باش نشربها في الليل. لا غتصاوبي لي درك، انا بغيت نشربها دابا. انا ما عرفتك مشيتي تسخري ومشيتي تلولقي في الزناقي. هاتي اخويتي، شتي هاد اللويزه انا راه جبتها لك نديرها لك بالليل، يوم اللي بغيتي ديريها بنهار وتنعسي ديريها. وشوفي حاجه اخرى خاصني نقولها لك وتعرفيها مزيان. هاتي اختي، انا بغيت نقول لك شتي هاد الهضره كاع اللي قلتي عندك الحق عليها، ولكن ترى شكون اللي يبغيو يهضر بزاف؟ وهذا راه اللي يبغيو الناس. مالي انا مكروهه؟ وقيله انا كثرت عليك. انا نوض نطيب لك اللويزه تشربيها، ندي معايا هاد العدس. دي ايوي بنادم غادي جوج خطوات يسكن 3 سنين عاد يجي. لا العطار مالو فين كاين؟ ياك عاد الدوره. لا لا باص ليك وتعرفي كل شيء، كاع الدروبه تعرفيهم وكاع الزناقي تعرفيهم وكاع عباد الله تسلمي عليهم. هذا ما فيت ليه المراه، هذا بغى يتزوج بدريه. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول. اخوتي كتلاسي انا سحب لي جيت عند اختي نفوز تاع الحول، ناقص عليا من هاد المجيان. ابور ابور ابور، لا فيزا لا passeport لا كازا لا موطور، راني في بلادي غير كندور. ناري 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 ناري، في هذا الضرب ما كاين والو. يونس يا وليدي رجع له، انت مالك سير تغني بوحدك في الزنقه؟ لا خالتي كنحفظ واحد ال disque. قول لي كي دايره امك؟ لاباس عليها، وانت لاباس؟ شي انا عاد كون امك لاباس عليها نكون لاباس عليا، والله الا توحشتها. وشحال سلامه ما شفتيها؟ من البارح بالليل. كي داير باك؟ لاباس عليك. اختك؟ لاباس عليها. كلهم لاباس عليهم؟ كلشي مزيان. هادشي اللي بغيت، الحمد عاد لله. تكونوا كلكم لاباس عليكم. لا حول. والسلامه. نعم. بقى مزيان. يا اختي شحال بك ديال الحاضي والتبركيك اللي شتي توقفي معاه، الله يدير لي فيها الخير. ابور ابور ابور. يا ويلي زعما الدنيا خاويه تصفر ما كاين حد. ياه وانا نقول ما الدنيا خاويه، ترى اليوم الجمعه كلشي باش يصلي. طلع لي النهار فالصو، ما هضرت مع حتى حد، عاود حليمة بوحدو. السلام عليكم بنيتي. عليكم السلام الشريف. عافاك بنيتي، بغيت نسولك. مرحبا. فين كاين الجامع اللي قريب هنا؟ آه سيدي، الجامع ها هو هنا في الدوره. هنا؟ اه، هنا في الدوره. والله يرضي عليك بنيتي. بنيتي، نسولك. سيدي. عافاك، الله يرضي عليك بنيتي. مرحبا سيدي. والله يخلي لك صحتك بنيتي، راه كتبان ليا ما عرفت مالكي مضيومه. اه الشريف، هلا علمك الله، الصباح خرجت وما بان لي والو في الشارع، كلشي خاوي. بان لي عاود حليمة سيري غني، دير لي شي دعيوه، الله يجعل ربي يهديه من هذاك الغنى. يا بنيتي، اش نقول لك، جيتيني على الدعاوي واخا ما كنعرفوش. انا شريف ماشي ندعي معاه وندعي معاك. يعطيك عليا الصحة. باليمين ما نفوتك. الله انت يحفظك. باينة عليك بنت الجواد. الله يبارك. الا نفوتك يفوتوني جوادي. الله يحفظك ليا. اري ذاك الليل. ها هي. ندعي معاه هو الاول ولا انت؟ ادعي معايا انا الاولى. ندعي معاك انت الاولى. انت باينة عليك بنت الخير. باينة عليك بنت الخير انت وحنينه وما عندك زهر. بحال علمك الله الشريف، ولكن انت فاش عرفتيني رانا مضيومه؟ واش بغيت نقول لك بنيتي، راه القلب المجروح الوجه يعطيك خبارك. ونفعنا ببركتك السي الفقيه. بغيتي غير الدعاوي. أيه. هما اللي موجودين يا بنتي. سيري يا بنتي، الله ينقي طريقك من الشوك. امين. سيري يا بنيتي، بغيت انا النهار خايب تصابي غايبة. يا ربي امين. سيري يا بنيتي، الله ينور طريقك كما انت منورة. امين. بلاتي يا بنيتي، نقرا عليك واحد البركة بعدا باش يا ربي يقبل لنا هادشي. أيه. وبنيتي. نعم الشريف. وبنيتي، هاد البركة اللي درنا لك ما نسالوش فتوح. كاين الشريف، كاين 100 درهم هي اللي خارجه نتقدى بها، ها هي عندي ولكن تستاهلها. هلا بنيتي، هلا عندي. ها تسي، ها هي اللي عندي، ها هي، ها هي. بنيتي، انا الفلوس راه ما باغيهمش، راه ما طامعش فيك. انا راه بغيت نزيد لك البركة فيهم. صبري يا بنيتي، ديرهم في بسطامك بنيتي، ديرهم في بسطامك. ها ماشي. ديرهم في بسطامك بنيتي. ها. ديرهم في بسطامك واخا. باش يزدادك الخير والبركة ان شاء الله. انت راه مرضيه، انت راه مرضيه. حلي بسطامك، حلي بسطامك، حلي بسطامك، حلي بسطامك. ها. حلي بسطامك. ها هما الفلوس اللي عطيتيني. هاش من الفلوس اللي عطيتك، هالخير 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 هالخير. ها ويلي ها ويلي باش هالخير هالخير هالخير، الله يفيض عليك الخير بنيتي. امين امين امين. انت راه مرضيه، انت راه مرضية ملي تلاقيتي وراه معايا كانت عندي الصباح. 2000 ريال، هو- ولات عندي 4000 ريال. يا بنيتي، رانا شريف، رانا شريفه بنتي، الله يرضي عليك. صحيح. جمعي فلوسك. واخا. جمعي فلوسك. واخا. جمعي خذ شي فلوسك. حاجه، خذ شي حاجه. لا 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 بنيتي، لا لا لا، جمعي رزقك بنيتي والله يعرضك السلامة. عرضنا لك وجه الله الا ما رجع. بغيت يا بنيتي. تعال. ما تحطيني على الجنب. وتعالى الشريف، تعال تعال تعال. انا بنيتي. تا كيشتي عيطتي عليا درزيق. هيا. تا ما نكذبش جاه عليك. الله. هيا يعطيك صحيحتك، ما نكذبش عليك. هيا. عندي واحد هي في الدار الفوق. هيا يا بنيتي. نجيبو لك تا هو تزيد ليا فيه البركة. مرحبا. تسناني هنا. واخا بنيتي، ما تحطيش عليا الجماعه، راه كيعطيني لا، لا، كنبغي لا. نضيع الجماعة. اللي داني جيبني انا، راه الدار هي هنا. يلا سيري، طيري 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 طيري، محبة البركة. خويسي، دابا انا عطيته 100 درهم ردها ليا 4000، ولا عطيته هاد الرزيقه الذهيبي شحال غيردوا ليا؟ اختي اختي اختي، نقول لها لاختي لا، الشريف قال لي حسي مسي ما تقولها حتى واحد باش البركة تزيد. نمشي هندي عند الشريف. عطلت عليك الشريف. أيوة بنيتي، ماشي مشكلة بنيتي، ماشي مشكلة، ماشي. مرحبا. هذه هي اللي عندي. الباقي كامل. بسم الله بسم الله، الخير والبركه، الخير والبركه. الله يفيض عليك الخير يا بنيتي، الله يفيض عليك الخير، الله خير هذا. مرحبا يا بنيتي، مرحبا مرحبا مرحبا. شدي يا بنيتي، شدي يا بنيتي، ما تلفتي ما تدوري ما تقول احد، ديريك لدارك، حلي بابك ودخلي، راه خير كثير هذا، راه خير كثير هذا. سير شد، سير سير. زهرة، زهرة، انت مالك الصقعه؟ مالك؟ اش كاين؟ تبي انت مالك؟ انا الصقعه. ويلي يا زهرة، رزقي مشى ليا، زهرة رزقي مشى ليا. انت مالك؟ مالك؟ ويلي ويلي، رزقي مشى ليا، رزقي مشى ليا. قولي على رزقك مشالك، انت لا رزقك مشالك الا وقف فيهم. خويتي، ولما نعاود ولما نعاود، كيشتي انا كنت غاده. ايه. كيف عاتي اللي وقف يسولني نهضر معاه. ايه زيدي. وقف لي واحد الراجل. قال لك شيخ، جلس قال لي شحال في وسطامك؟ قلت لي عندي 2000 ريال. قال يا ريت تشوفها، جبت لي 2000 ولات 4000. ويلي. هاتي هاتي باش عاد نكمل لك، هاتي الربع. يا ويلي 4000 دالي. على الزام. واش كتعرفيه هذا الراجل؟ ما نعرفوش، هو قال لك عنده البركه، شاف لي 2000 زادت 4000، قلت انايا 4000 ريال بزاف، او ولات عندي 4000. قال لي شوفي عندك شي رزيق، شي فلوس، شي ذهب. طلعت كنت غنتشاور معاك لقيتك ناعسه. ويلي وحدي ويلي. جيت جبت لي ذهبي كله بالغريشه عطاها ليا، جيت نشوف واش ضوبت، قال لي ديري النية، شوفي النية اش لقيت. ويلي كنقول لك لا بقاش تسلمي على عباد الله، اش بينك وبين، ياك كنقول لك انت النهار كله تيتولدي غزافك مولانا الكريم، غزافك الله. راه هو اللي قال لك ديري النية. تقول لي من جنابك هنا نية، هذه نية هذه. عطاني l'avocat. عطاك l'avocat؟ واخا، وعقلي على هادشي بلاتي تيجي الحاج وديك الساعة تفاهمي معاه. نوضي نوضي نوضي. تركبي نوضي، مشى ليا ذهبي، ذهبي مشى ليا. مشى لك غزافك مولانا باش تعلمي تسلمي على عباد الله. نوضي زيدي، نوضي قدامي، نوضي قدامي، زيدي زيدي زيدي. هاد l'avocat صبري تيجي الحاج غادي تفاهم معاك عليها. نوضي. نديروها عصير. ويلي وحدي ما راه مشى لها الداويه باقا كتقلب على العصير. زيدي قدامي، طلعي. سبقيني سبقيني. كاش نسبقك؟ ما قديتش نوض. ما قد بقاي هنا، بقاي هنا تيجي الحاج يلقى باقا قاعده هنا. والله ماليه يا غزافك الله. رزقي مشى ليا، رزقي مشى ليا، رزقي مشى ليا. قال لك منيه قطع نيته. رزقي مشى ليا، رزقي مشى ليا، ديري رزقي مشى ليا، جداني نلوط وجداني اللي وقفت معاه. انا ما قديتش نوض. زهرة علي طلي عليا، زهرة علي طلعتي وخليتيني. سلام. سلام. اش كاين؟ ما كاين ما كاين باس. سيدي خويا شوف مرتك مالها ثاني؟ ما نعرف. ياك ما كاين باس. نوضي نوضي نوضي، قول لي اش كاين، اش وقع؟ الحاجة رزقي مشى ليا، زهرة اختي رزقي مشى ليا، مشى ليا رزقي. اش من رزق عباد الله؟ مشيت انايا غاده وقفني واحد من البركه. اييه. قال لي السلام عليكم، قلت لي عليكم السلام. قال لي شحال في بسطامك؟ قلت لي عندي 100 درهم غادا نتقدى لختي، كيشتي اختي مسكينه جاية عندي، بغيت نفرح بها، بغيت نفرح بك اخويا. مشيت جبت له 100 درهم وريتها ليه. قال لي عاود رجعها للبسطام، رجعتها لقيتها 4000 ريال. اطمعت، قلت اش غندير؟ قال لي شحال عندك الفلوس في الدار؟ عندك شي رزيق؟ قلت لي عندي ذهبي وعندي رزيقي. قال لي طلعي جيبي. طلعت جبت. ملي طلعت جبت ونزلت عندو، نزلت عندو. قال لي غندوبلو لك. عرفتي اش دوبل ليا؟ عطاني l'avocat. رزقي مشى ليا سي محمد، رزقي مشى ليا. الحمد لله، ياك انت بعدا بخير، ما ضربكش بعدا. اللي مهم هو الضرب ما ضربكش، والحمد لله. والذهب راه غيتعوض. ونوضي نوضي بدلي عليا هاد الحالة. فين غادي ال commissariat؟ يا ودات من الكوميساريه الذهب مشى، نوضي نفوجوا عليك شوية بعدا، نمشيو على البحر ولا الجرده. وعلاش؟ نضربك شوية الهوا. بصح عندك الحق، حيت يلا الا نوض. بقيت حتى هنا غنبقى نفكر، واقف عليا واقف عليا واقف عليا وقف عليا بنادم. والله يلا نوضي يا نوضي الله، نوضي، يلا. يلا نوضي، صافي، يلا نوضي نوض نوضي، انا نايض. يلا نوضي، زيد زيد زيد. اخوتي انت انا راه تصدمت في الحاج. نعم. اخوتي هكوك الراجل انا كره اللحم ما تشرجم حق مولاك. نعبد ربي نتانا ما خلق. قلتي شي حاجة؟ لا، قلت لك راجلي درويش. لا درويش. والله الا شالك الذهب. نوضي عاودي خارجين ندورك ديك الجردة ولا البحر. هيا اخويا. سعداتك اختي سعدات. اخويتي النور. نوضي نور. اخوتي. نبدل نخرج مع راسي. سير سير اخوتي بدلي، سير سير اخوتي. كنت انا هي هي ربي بخيرو. حق مولانا تيلوحني من الشرج، حق مولانا تنتبع انا هذاك اللي دا ليا الذهب. راه لحقت لدار القاضي. سعداتك اخويتي، ما شتك بعين خايبة، سير تخمسي عليا. اخ ما كاين باس. راك اخويتي وصافي، ما كاين باس. علاش خرجتك دابا؟ باش نفوز. لا ماشي باش تفوجي، باش نقي لك هذوك الودنين ديالك، فهمتي؟ وهذوك العينين اللي عاد اللي كتشوفي اللي شفتيه خصك تمشي تهضري معاه. ايوا ولد فلانه ولد فلان ولد فلانه ولد فلان، برك حاضي عاد تبرقيك وكل شيء، حتى جاو داو لك الذهب كامل. وزيادة انا خرجتك غير باش ما نديرش المشاكل قدام اختك. زيدي قدامي، هاد صحابنا غير بغينا نخرجوها من الدار بالعاني، واش فهمتي ولا لا؟ تحركي. فهمت. يلا زيدي تحركي. ومن اليوم كنقسم لك بالله وباقا تهضري مع شي حد ولا توقفي مع شي حد، يا من تما لدار القاضي. هادي والتوبة عمرني نعاود.